ردينا اليوم متابع معكم بعد مرة ثانية. اليوم موجودين معنا فريق مربي طائر البوم او مربي البومة. يمكن الناس دائما تعتقد ان طائر البوم هذا يجيب النحس، واللي يقول والله انه بالافلام الرعب بس تشوفه وما يطير الا بالليل واشياء وايده وخرافات وايده راحت. لكن والله يا خالد اشكال ورناق قاعد اشوف ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الابيض تبارك الله هالصغير وهالعود ما شاء الله تبارك الرحمن. والصراحه شيء ابداع يعني يبهروني عيال ديرتي يعني ما شاء الله لا اله الا الله صدق قدها وقدود وكلها ابتكارات روح. معنا طبعا مجموعه من الشباب من فريق مربي طائر البوم. معنا اخونا ابو عبد الوهاب انور الرفاعي، اخونا يعقوب الحرز ايضا موجود، عمر حسينان، وصديقنا الصدوق ابو فتين اخر واحد بعدين بكلمه بروحه. ابو عبد الوهاب شلونك؟ الله يعزك. شو اخبارك؟ الله يعزك. طيب الحمد لله بخير الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي بيدك هذه شنو؟ هذه سنوي اول ثلجيه. هذا نفس نشوفه بالافلام اكثر شيء. ايوه خاصه هاري بوتر. هاري بوتر ايوه هاري بوتر هي نفسها بالضبط نفس هاري بوتر؟ نفس اللي هاري بوتر، بس طبعا هو عمره صغير اي فتشوف السواد منتشر، لكن من يصير عمره فوق السنه يخف سواد. اي يصير ابيض صافي كله. بعضهم يصير صافي، بعضهم يصير في طقات بسيطه. حلو. زين متى بلشتوا الهوايه؟ صار لنا سنه وشوي. سنه وشوي بلشتوا فيها يعني محترم بزياده يعني. اي نعم. زين تربيته صعبه؟ لا شلون لا؟ انا والله اتخيل دائما ان البومه صعب والتفاهم معها صعب، احس انه مزاج وتالي الليل بس تحكي وتشتغل تالي الليل بالنهار طافيه. اي بالنهار طافيه ما تشتغل. زين فشلون التعامل معها؟ حال اي طير. اي حال اي طير، خاصه ايش فيني انا؟ خصوصا ان طير جارح. هذا صوت منو هذا؟ هذا اي واحد؟ هذا صغير. هذا صغير؟ ضديان حمود بتطمر تاخذ خشمك يعني. والله العظيم انا قاعد احاكيها قاعد اقول لها انت اللي قاعد حاكيها من على الهواء حاكيها ايش حكي؟ وهي ترد علي تقول لي وعبد الله بيك كمل. نعم هو كونه طير جارح. نعم بس نعامله معامله الطيور الجارحه. طبعا المزاج شوي هو يكون عنيد شوي مع الوقت طخخ اللي براسه. وخاصه ان الطيور هذه طيور جايه من مزارع، مو طيور وحشيه، مو صيد. فهمت. تربيه. اي فمن فتحت عينها على البشر، هم اللي يوكلونها، هم اللي يديرون بالهم عليها، فتيك موالفه. قاعد شوف يعقوب حاطينه على منقارها تعض عادي. ماكو تعض قاعد تحسس ما قاعد تعض. زين الحين ما شاء الله قاعد اشوف بس البيضه هذه سنو بس انا ميته حار. قاعد اشوف ميته حار. ما بنقول ما بطل لها وقفه بس ان شاء الله. زين تربيتها بالبيت شو مسوي لها؟ ايش حاط لها انت؟ هي راس مالها وكر مثل الصقر. نعم. بس وفرشه تحتها على اساس انها لا توصل. حاط لها مكيف شيء. سنترال بيت. سنترال بيت. وعادي مرتاحه ماكو مشكله. مرتاح. زين صدق يقولون ان اللي يربي طير البوم يعني دائما عنده فيران بالبيت خاشهم. صح. خاش فيران بالبيت. يعقوب تخشون فيران؟ ثلجة طبعا. ثلجة؟ صدق والله؟ ثلجة اي. وين بتروح؟ نشتريها جاهزة مثلجة معكمة. اي ما توصل نشيسها واحنا نشيسها وجبات. ونشيسها وجبات اوريدي وعليها بالعافية. زين انا طالب الدولة تحط لكم بالتموين بعد عشان زين عندنا الحين ازمة فيران بالكويت. قاعد يقولون ذاك اليوم نشتري الربع عندهم يربون البومة. احنا قاعد ندرس نحط رقم طوارئ حق الفريق هذا. قاعد تجي برا ونسوهم وسدوهم. زين موضوع التربيه نفسها يعني مع اليهال. اكثر ناس عندهم يهال يقول خاف اربي طير عود مثل هذا. يقول اخاف يأذي اليهال، اخاف يعضهم، اخاف يسوي شيء. انا كتجربتي الشخصيه الطير اول ما وصل مكانه بوسط الصاله، وسط العيال موجود. حلو. على قولة واحد من الشباب يقول عنده ايفنت يومي. قاعد يوم رايحين رادين ماكو. اول ما طبعا كان وايد يروح ويرد على راحة اليهال ردتهم يلف عليهم هذا. بعدين قال لا يبا هذا وضع الظهر كذي. تكسر قمتي قاعد تقول لي عقبها خلاص موجودين. ابيكم تفندون لي اسطوره او شيء كلام معتقد ان البومه تقدر تلف راسها 360 درجه. 270 درجه، والسبب ان فيها 14 فقره غير ما شاء الله. جميع سبحان الله.
زين هذا هناك اللي هي السنو، هذا اللي عندك ما شاء الله اكبر ولا إيه؟ الاوروبيان ايجل هذا راسها اكبر يصير. لا هي بشكل عام طبعا هذه كحجم هذا عمرها 6 شهور. للحين بعد تكبر اكبر. هي توصل ل 4 كيلو وزنها ما شاء الله. وحجمها طبعا يوصل ل 75 سم كارتفاع. نعم. هي من اكبر انواع البوم بشكل عام من الفصيل نفسه. من فصيل البوم هي الاكبر بين الطيور. زين ايش كثر تاكل باليوم؟ ايش كثر تاكل؟ بالنسبه للكتاكيت او الفيران تاكل من 8 ل 10 كتاكيت. 8 ل 10 كتاكيت باليوم؟ باليوم. مقسمين على مرتين، طبعا مره الصبح مره ليل، كل 12 ساعه او 14 ساعه. وشغلها جدا سهل يعني ما تحتاج نفس التفريخ بالبيت اوفر لك. مشروع لي مشروع لك زبلوهم كلهم بعد لا تلعب وياهم. زين خلينا حق الحسين. حسين شلونك؟ تمام شو اخبارك؟ عمر الحسينان عنده نوع من انواع البومه مختلف عن اللي موجودين قدامي، يمكن السنو والبيست هذا اسمه. لا بيست هذا اخوه لوي. اخو لوي ها. نفس الفصيل تقريبا طولها نقدر نقول 40 سم، الثاني تقريبا هم 40 سم 45 سم. عمره 6 شهور. اي اللي عند عمر الحسينان فوق راسي 15 سم وقاعده فوق راس محمد. اللي عند عمر فوق راسي. ليش؟ خل صور منك. ليش؟ قاعده فوق راس محمد. والحل يعني وبعدين مرتاحه وياك. يا الله شو الحق هذا؟ نستانس فوق راس محمد. زين هذا نوع الموجود. هذا الوايت فيس. وايت فيس. اي نعم. شكلها معصبه طالع نظره. لا بالعكس مرتاحه الحين. شوف قاعده فوق راس محمد. ايه. زين وكم عمرها؟ هذا تقريبا 6 شهور. 6 شهور. وهذا عجبنا يعني ما راح يكبر زياده. خلاص هذا هو. زين هذه وين من اي ديره؟ هذا من افريقيا. هذه من افريقيا. السنو بعد الواب من وين هذه تي؟ هذه الاصل اي ولا التفريخ؟ لا الاصل. الاصل شمال اوروبا. شمال اوروبا كلها. اي نفس ما نشوفها بالافلام بالضبط. بيئتها كذي. بيئتها ثلجيه. حلو. والحين التفريخ امريكا من الشماليه عفوا صوب الاسكا. حلو. والتفريخ من وين قاعد تجيبونها؟ التفريخ من بريطانيا. بريطانيا. يعقوب هذا من وين يعيش؟ بيئته الاصليه وين؟ هذا يسمونه البوم الاوراسي من اوروبا لاسيا. حلو. ماسك من شرق اوروبا صوب تركيا والقوقاز من هناك كلها هالمناطق ماسكها كامله. يعتبر هذا منتشر من بعد البار اللي هو قلب الحب. اي هذا اكثر منطقه منتشر يعني من بعد الطير هذا. حلو. زين جايبين الصغير فقير هذا افريقي بروحه. لو سمحت رجاء لو سمحت لا تكفى فقير ومسكين وما شنو. زين متى موكلها؟ تجرح مشاعرها ليش؟ صار لها فتره يعني. ايش كثر صار لها يعني؟ تقريبا 12 ساعه. كلش كثر تاكل 12 ساعه؟ يعني باليوم تاكل وجبتين 12 ساعه موكلها وبيطلع فوق راسي. من كتكوت لكتكوتين. مو نفس يعني محمد بتاكلك ان شاء الله يعني ما في حد قال لكم والله ليش تربونها قبوسها يسمونها وايد. اي عبد الوهاب قالوا لكم وايد قالوا لنا شنو الفائده؟ ليش؟ يعني مثلا اللي قاعد يربي كاسكو يقول لك الكاسكو يعني يتكلم. حلو. انا اعرف واحد مربي كاسكو اطرم بالضبط. لا يتكلم بس صرخ. بس هي يعني تعتمد اول شيء على انت حبك للشيء اللي قاعد تربيه شنو. نعم. زين. الشيء الثاني من ناحيه النحس ما نحسن وايد قالوا لنا اياها. طبعا هو لا ناحيه شرعيه ولا ناحيه عقليه ولا صح كلام. ولو ترجع حتى بالتاريخ الشعوب كلها مختلفه بين من يستخدمها رمز للحكمه صح. وبعضهم يستخدمها رمز للشر. زين عليها شطانه عليها سوالف حركات مثلا. اي تلاقي مثلا واحد قاعد يتحرش فيه تسوي شيء. اي خاصة هذه هذه واحده الصغيره اللي هناك الافريقيه. وايد شيطانه حركيه حرشيه اكثر من الباقي. شو تسوي يعني شنو حركات تسوي؟ شوف شلون قاعد تصعد على راسه تصعد على كتفه. اللي قاعد تحرش محمد. شو يقول محمد لا تفش تقويمك بس. تبي موقف سويته؟ كانت على ايدي بعدين راحت على كتفي بعدين راحت على راسي الحين نزلت على كتفي ايش تبي مالي؟ تمشى. عفوا شو قال لك انه مجمع؟ تمشى. ايش تبي يعني؟ انت بالنسبه لها مجمع انت عاود صغير. زين يعقوب اليهال طبعا ما شاء الله مستانسين عليها. هذا بعد يعقوب. وبالبيت وجودها الحين صار ضروري خلاص قامت واحده من العيال. خلاص نحسب واحده من العيال. زين موضوع الامراض وموضوع الطب وموضوع كذا هل في ناس متخصصه تفحصهم؟ والله احنا عندنا قاموا يستقبلونا مستشفى الصقور اللي بالدوحه. حلو. نشكرهم عبر اثيركم هني. صراحه تعامل جدا راقي ولهم كل الشكر منا على التعامل منهم. حلو نفس الكلمه صح؟ نفس الكلمه صح؟ قاعد تعرج فيه البومه
يمسك حجر. زين ابي اشكركم بس على وجودكم صراحه، استانست وايد واستانسنا احنا وايد، وان شاء الله الجمهور اللي قاعد يشوفونا ايضا بالانستغرام، انستغرامنا قاعد يصورون لايف الجماعه، و الايفنتات قاعد يشاركون بوايد ايفنتات. انا اذكر ان كنتم بالدفاع، مخيم الدفاع مع شهري الضباط تاريخ 3/11 موجودين مع الضباط ان شاء الله، اللي بيروح يشوفهم يقدر يروح يشوفكم هناك. زين كم عدد الفريق؟ عدد الفريق حاليا 21 عضو. 21 عضو. 21 عضو، وكل واحد عنده طير ولا اكثر؟ في عندنا 27 طير اي على 11 نوع مختلفين. ما شاء الله تبارك الله. زين هذولي طبعا في انواع مختلفه للطيور. شنو اصعب واحد فيهم يمكن يتربى؟ هذا الليجل. قاعد اشوفه يعفر فينا مرتين داخل الاستديو. السنوي خل صوره قريب السنوي يشوفونه الناس اللي بالانستغرام اللي قاعد يطالعونا الحين. شوفوا هذا السنوي بس كل ميت حر. بعد خلي الثلاجه، ثلاجتنا فاضيه. والله من ساعه قاعد اقول حطوا 4 ساعات عندنا والله طالع. زين وما شاء الله يعني. واسهل واحد بالتربيه. الاحجام الصغيره اللي نفس الوايت فيس. لا هذه ما اعتقد. عندك عندك في التاوني اي تاون شمس اصغر بعد. تقريبا اكبر بس شوي بالحجم. اوكي. وزين اي اللي مشهور اكثر واحد تطلع بالافلام؟ في واحده شكلها غير راسها مربع. هذه يمكن نفسها عندك. الجريتي جراي قصدك يمكن. اخاف الجريتي جراي. يمكن هذه ما عندي رماديه، أي. رماديه كبيره. اي هذا جريت جراي هاي موجوده بالكويت. موجوده عندنا بالفريق منها 2 أو 3. موجود 3 من الفريق. الله يوفقكم ان شاء الله. على اسهل طير للتربيه اللي يسمونه بارن او بومه المخازن او بومه القلب اللي وجهها نفس قلب الحب، وجه القلب. هذا بامريكا اكثر شيء منتشره. كل الالعاب هذه الوحيده سبحان الله بكل الالعاب. حتى هني بالكويت تهاجر موجوده. وتلقاها على طول. موجوده اي تلقاها، بس احنا اللي نجيبهم طبعا اللي نجيبهم شيء نادر اكزوتيك. لا الشغلات اللي تكون عفوا نقطه كان كلمه تم اللي يكون شيء قانوني بشهادات صح مو صيد صح مو تهريب. حلو. يعني بشيء قانوني ونفس الوقت مثل ما تفضلت سالتني ساعه من وين ما قلت لك من بريطانيا. وشهادات نفس الوقت تكون ربوه، ما تجيب شيء وحشي. يكون شيء ما يكون شيء وحشي متوحش ولا يكون شيء مهرب ولا يكون ولا شيء يكون في امراض. حلو مفحوص وخلاص. مفحوص. معهم شهادات ومعهم كل شيء. يعني انتاج فقاسات بالنهايه. نعم انتاج فقاسات. والله يعطيكم العافيه يا شباب. الله واللي بيتابعهم طبعا شنو اكونتكم انستغرام؟ اكونتنا @q8_owl OWL. وحساب السناب عندنا q8.owl. وعلى اليوتيوب قاعد نحط ايفنتاتنا Q8 مسافه اول. عساكم الله يطول شيء عمرك. يشرف شيء يونس يعني هوايه حلوه تونس ونفس الوقت يعني تعطي فليفر جديد عندنا. طبعا اذا نعطي معلومه عنها شنو اهميتها بالتوازن البيئي بخصوص موضوع الفيران هالايام شابه عندنا بالديره. يمونا بنهدهم احنا قاعد نفكر بس خاطره تبدا يروح ما يرد. طبعا احنا من ضمن اهدافنا اللي هي منع صيد هذا الطائر لان الطير الواحد ياكل من 1000 ل 2000 فار سنويا. فتخيل انت الصيد اللي قاعد يصير في ناس قاعد تصيد 12 بومه باليوم من البر. 12 بومه عادلها ب 2000 فار بر الكويت؟ اي نعم 12 بومه قاعد تنصاد باليوم يوميا. هذا اقل شيء يقول لك اقل رقم. حرام هذا قاعد يخل بالتوازن البيئي وايد. يعني هذا يمكن بسبب شكاوي دخول هالمخازن والامور هذه. فقلنا لك مساعد نحط رقم الامرجنسي كود اللي يفتكمل الفيران يدق عليهم. يعطيكم العافيه يا شباب. موفقين. محمد ايش تيوز عنهم؟ قاعد اقول لها هذا كبير هذا هذا هو هذا بالليل والله ويقول لك هو هذا يقول هو. يعني هذا كان هذا هذا هو زين. مستمعينا خليكم معنا شو رادين لكم بعد فتره الاعداد راح يكونوا معنا سين سكيب فريق مربي طير البوم بالكويت. عساكم على القوه. موفقين يا شباب. نلقاكم ان شاء الله على خير. اشكركم على الاستضافه.